حطيت السكر اللون الأجور اللي هو اللون السكري. وبس. والخيط أنا هنا عندي الخرزة مقاس 10، وهنا الخيط مقاس 70. ده الخيط المناسب للشنطة، وإن شاء الله بإذن الله هنشوف. دي ده الخيط أهو، وقسمت الخيط بالنص، نصين متساويين، وده الطرف بتاعه. وهحط في الطرف أول مرة في الغرزة الرباعية هعمل 4 خرزات. هعمل 4 خرزات عشان أوريك الغرزة الرباعية بتتعمل ازاي أول مرة، وتاني واحدة منها تتعمل ازاي، عشان ما ضيعش وقتكم في الفيديو، عشان أوريكم أنا وصلت لإيه. تمام. خلاص هنا معايا ال4 خرزات. هجيب آخر طرف الخيط اللي دخلت فيه آخر خرزاية، أروح حاطة فيه طرف الخيط أهو. هشد طرف الخيط، هعمل العقدة اللي انتوا شايفينها دي، الدايرة اللي انتوا شايفينها دي من طرف الخيط، اروح مدخلة في الطرف التاني اهو، واروح شداهم عشان ادخل العقدة. المفروض ان احنا حفظنا الغرزة الرباعية، بس انا براعي اللي اول مرة بيشوف القناة عندي اهي، واروح شايفين طبعا انتوا العقدة اهي، اروح مدخلاها جوه اهي، واشد قوي اهو. شايفين انا شاده الخيط ازاي؟ بس خلي بالكم من عقل ايديكم، لان طبعا مع التكرار لازم تكونوا لابسين حاجه، علشان زي ما انتم شايفين كده الخيط بيأثر. تمام. طب انا كده عملت اول غرزه رباعيه. طب تاني غرزه رباعيه اعملها ازاي؟ يا اما تجيبي 2 هنا وواحده هنا، وتدخلي طرف الخيط في الاخير في الاتنين اللي فيها 2 اهي. بصي الطرف ده انا دخلت فيه اهو، الطرف ده دخلت فيه خرزتين. هاجي للخرزة التانية واروح حاطة فيها ايه؟ طرف الخيط، واروح عاملة الدايرة وامسكها كويس عشان ما تفلتش مني. طب طرف الخيط التاني اللي طالع من نفس الخرزة هروح حاطة فيه خرزاية واحدة، اروح حاطة فيه ايه؟ خرزاية واحدة، واروح مدخلة في الدايرة طرف الخيط واشده، واروح جاية على اهي العقدة اللي انا بقول لكم اوعى تفلت منكم اهي اهي، واروح شداها. بصوا انا عايزاكم تشوفوا الحتة دي اهي، عشان هيبقى عندي عقدة لازم ادخلها جوه الخرزاية اللي انا بقفل بيها الرباعية اهي اهي، دخلتها في الخرزاية دي. طيب اوريكم واحدة تانية بطريقة تانية، وشوفوا ايه السهل عندكم اعملوه. خلاص هدخل هنا خرزة من الطرف ده، خرزة ومن الطرف ده خرزة. تمام. ادي عندي كده كده من الوحدة اللي قبلها في خرزاية، هيبقى انا عايزة هنا 3 عشان مقفلهم يبقى رباعية. يبقى في الطريقة التانية اللي هي ايه؟ طرف هحط فيه خرزاية، وطرف هحط فيه الطرف التاني هحط فيه خرزاية. اصبح دلوقتي انا اهو عملت في كل طرف خرزاية. كده انا عندي 3 هقفل بيه التالتة اللي هي اهي، واروح راجعة بطرف الخيط وعاملة الدايرة اللي هدخل فيها اهو اهو. خلاص تمام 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 اهو. يبقى انا كده هنا عملت غرزة رباعية. تعالوا بقى اوريكم انا عملت ايه. الشنطة اللي هعملها عملت لها اول حاجة بدأت بيها القاعدة. عملت قاعدة مكونة من 3 غرز او 3 وحدات او 3 صفوف. تمام. يبقى
مساحة القاعدة 1 2 3، 3 وحدات. طب طول الشنطة، طول الشنطة 1 2 3 4 5 6 7 8 وحدات. تمام. طيب أنا هنا عملت دي القاعدة عشان هبتدي أطلع على القاعدة، الشنطة داير ما يدور. تعالى الأول أوريكي أنا طلعت الصف التاني إزاي. تمام. يعني أنا خلاص أنا عملت هنا صف مكون من 8 وحدات، هبتدي أطلع الدور التاني وأرجع ال8 وحدات له إيه، 3 صفوف فوق بعض. هوريكم برضو في النموذج ده أهو. انا كل ده عشان مش عايزة اضيع عليكم وقتكم. خلاص. يبقى انا هنا الاول ده 1 2 3، ده لسه مش الطول، بس ايه هنعتبره الطول. انا كده عايزة اطلع الدور التاني. هطلع الدور التاني ازاي؟ ان انا اخر وحدة، اخر وحدة احط الخرز كله في اخر، احط الخرز كله في اخر ايه، في كله في طرف واحد اللي هو طرف الخيط اللي من تحت. هوريه لكم اهو. مش احنا لما بنيجي نشتغل بنحط حاجة فوق وحاجة تحت؟ لا، انا عشان هطلع دور تاني هحط كله في الطرف اللي من تحت، والطرف اللي من تحت هاخد اخر خرزة هحط فيها العقدة، واروح مدخلة الطرف اللي من فوق في العقدة دي وشد. ابتدى الخيط عندي يطلع لفين؟ لفوق. ابتدى الخيط يطلع عندي لفوق. هنا بقى هبتدي اشتغل دور تاني. برضو الدور التاني هروح حاطه كل الخرز، اول وحده كل الخرز في طرف الايه، الخيط اهو. اول وحده هحط كل الخيط، كل الخرز في طرف الخيط. معلش انا اسفه على صوتي عشان انا واخده دور برد شديد جدا الحمد لله، فيمكن هو ده اللي هيخلي صوتي مزعج شويه، سامحوني. وانا كمان قريبه من المايك قوي يعني. خلاص. ابتدي هنا اهو، اروح عملت اهو، اروح شده محترمه واروح مدخله العقده. طب يلا بقى نعمل واحده كمان عشان تبقي عارفه الوحده التانيه اللي وراها هتبقى ازاي. انا اول وحده لما طلعت دخلت 3 خرزات دول، حطيتهم في طرف الخيط اللي من بره، في طرف الخيط اللي من بره، وعملت العقده. طب هنا بقى اللي وراها هجيب طرف الخيط اللي من تحت احطه فيه الخرزه اللي من تحت دي اهي، واروح شد الخيط. شديت الخيط. تمام. اصبح هنا عندي الخيط اللي من فوق بنحط فيه الخرز، احط فيه 2 عشان انا اوريدي معايا 2 واحط عليهم 2 يبقى كده الرباعية. يبقى انا كده عرفتك ازاي تعملي الرباعية، عرفتك ازاي تطلعي، ازاي في نهاية السطر بتعملي ايه، وازاي تطلعي لسطر جديد، وازاي تكملي السطر التاني اللي وراه. تمام اهي. وهكذا لغاية ما اخلص، وازاي تكملي السطر التاني اللي وراه. تمام اهي. وهكذا لغاية ما اخلص ال3 وحدات في مسافة 8 من الوحدات بالطول اللي هو طول الشنطة. لكن اللي انا بعمله ده ايه، القاعدة. خلاص. تمام. دي القاعدة، وده الصف اللي هطلع بيه لفوق. خلاص. يبقى انا هنا خلي بالك اللون براحتك. ظبطتها. تمام. خلي بالكم انا عندي حاجه اسمها مونتاج طبعا، لان انا بشيل ايه الاخطاء، بس انا في تريكات اكيد كلنا طبعا بيسهى عنه حاجات كتير.
ماشي. بس انا في حاجات بتعمد اسيبها عشان حضرتك تعرفي ان ده وارد، عشان لو حصلت معاكي ما تفتكريش ان انت بس. تمام. خلاص هبتدي بقى اطلع دور تاني عشان ابتدي اعمل الجسم بتاع الشنطة. ادي هعمل على خرزة، اول خرزة واحط التلاتة كله من اتجاه واحد اهو. واروح تمام. ده كده انا بعمل الدور اللي من فوق. هروح عاملة ممررة الخيط في الخرزة اللي وراها على طول اهي. الخرزة اللي وراها على طول هروح ممررة الخيط. هقربها لكم تاني اهي. اهي الخرزة اللي بمرر فيها الخيط اللي من تحت اهي. فتحة الخرزة فتافيت السكر واسعة بس مزعجة ليه؟ لأن جاية من تحت بتقويصة، فبيبقى دخلة الخيط صعب عليها شوية. اهي خفيف. شايفين اللونين مع بعض؟ شيك قوي. دوت اللي هيبقى الايه الارتفاع. هعمله قد ايه الارتفاع؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. ممكن اعملها 8 بس هتبقى عالية قوي. خلينا مع بعض، مش هنقول هنعملها قد ايه غير لما نوصل للمستوى اللي احنا عايزينه ونحسه ان معقول مع بعض برضو، عشان انا لسه هعملها اهو معاكم. وبعدين نشوف هل الطول المناسب حلو ونشارك بعض برضو الرأي. تمام. تمام. انا اهو ادي خرزاية بيضة وخرزاية سودا وادي العقدة وادي تاني. هندخل الخيط اللي من تحت اللي بنمرره في الخيط في الخرز من تحت ادي. هنحط خرزاية بيضة وهنحط خرزاية سودا ونعمل العقدة هو ده اللي انا بقول عليه ان الخرزة بصوا من تحت بتبقى بصوا معقدة شوية في الدخول. شوف غيرها. خلي بالكم الفيديو ده فيهوش تحفظ لأي حاجة، لأن حاسة إن أنا قاعدة معاكم دلوقتي. بنزل حاجات على المنتدى يا جماعة، وابقوا تابعوها عشان لو في فيديو عجبكم وادخلوا شوفوا. هنزل لكم اللينك بتاع فيديوهات بدل ما تدوروا يعني لحاجات انتوا هتحتاجوها. يعني انا بالمنتدى ده بسهل لكم حاجات، لاني ببقى عارفة انا بناء على الاسئلة اللي بتجيني حضراتكم بتبقوا عايزين ايه حاجات معينة، بنزل لكم اللينك بتاعها على المنتدى. وشاركوني ارائكم على المنتدى يا جماعة.
يعني ادخلوا وشاركوا ارائكم، ايه رأيكم، ايه اللي حابينه اقدر اكتر منه فيديوهاتي، ايه عايزين اعيده تاني، ايه مش فاهمينه اوصله لكم. هوصل معاكم عشان اوصل لكم فكرة، عشان اوصل لكم الفكرة دي بحيث اقدر اوصل معاكم لاخر لحظة وتشوفوا انا ناوية اعمل ايه. اهي دي اخر خرزة من الاتجاه ده. اخر خرزة اهي. خلاص. لو انا هشتغل لو انا هشتغل كده ارتفاع على طول، اوكي، هبتدي من هنا كل الخرز اللي هو خرزتين عشان اكمل الرباعية من الخرزة دي. طب لو انا هكمل الدوران ده كده، لو انا هكمل كده دوران، يبقى انا لو هكمل كده دوران هبتدي ان انا احط الخرز من الاتجاه ده. تمام. طب خلاص، يبقى انا خلصت هنا التمانية اهي، 1 2 3 4 5 6 7 8. هكمل بقى الدوران من هنا، اكمل من الجناب. هروح جايبة الخيط اللي من تحت ده واروح مدخلاه في الخرزاية دي اهي، واروح شداها واروح حاطة الخرز زي ما انا عايزة اكمل هنا اسود واسيب الجناب ابيض. تمام. فانا هكمل الجناب اسود واسيب من قدام ومن ورا بس الابيض. تمام. اخلي الجناب كلها اسود، وهعمل الوش ابيض في اسود والظهر ابيض في اسود، اللي هم ايه، الارتفاع بتاع الشنطة اهو اهو اسود. اسود. تمام. تمام. بصوا انا هزود هنا دور عشان اعمله زي ده كده من تحت، يعني اخلي فيه اللون السكري ده او الاوف وايت ده صف من تحت زي ده. تمام. يعني انا هزود في القاعدة دور. هزوده ازاي؟ هجيب خيط تاني واعمله اللي هو اللون الاوف وايت في الاسود.
يلا اهو. هحط في الطرف اللي من بره 3، وواحدة سودة واحدة سكري واحدة سودة. كل ده عشان انا ايه بعمل القاعدة اللي ايه، عشان اخلي لونها زي اللون، عشان انا كنت عايزة اعمل الظهر إيه لون والوش لون، بس لقيت كده هيبقى بالنسبة لي الافضل، فطالما بايدي هغير مفيش مشكلة خالص. اهو اهو. وهبتدي بقى الف بس عشان ما اطولش عليكم، هكملها واجيلكم. قلتلكوا هنا زودت دور علشان اللون الاوفايت يبقى من قدام ومن ورا، وهطلع بالجنب، هطلع بالدور التاني من الصف دوت عشان اعملها زي نظام بوكس كده، هطلع بيها داير ما يدور. هوريكم ازاي انا هطلع. انا هنا كده خلاص طلعت كله باللون الاسود من الجنب. هبتدي هاخد هنا، وهنا اوريدي معايا 2، يبقى انا عايزة 2. عندي واحدة سودة هحط عليها واحدة اوفايت، وبعدين واحدة سودة، واحدة اوفايت وواحدة سودة، وهعمل عقدة وهشد الخيط اهو اهو، واروح شدة الخيط، وابتدي بقى ادخل الخيط اللي من تحت. الخيط لما بيبقى طويل في الاول بتحسي ان الدنيا متلخفنة عندك، بس واحدة واحدة. وزي ما قلت لك اعملي طول الخيط المناسب لحضرتك بحيث ما يلخبكيش اهي. واروح مدخلة واحدة اوف وايت، لان انا هنا بزود 2، والاتنين بالنسبة لي هنا واحدة اوف وايت وواحدة سودة، وارجع بالعقدة اهو. وهكمل السطر كله زي ما قلت لكم كده، زي ما عملت هنا بالظبط. هكمل السطر كله على كده، خليكم معايا. انا هنا خلصت خلاص الدور التاني اهو، زي الدور الاولاني ده اللي انا طلعت بيه جنب هنا اهو، وهنا عامله الجنب بالاسود. هنا هعمل الجنب بالاسود، هقول لكم هعمله ازاي. بص شايفين اهو، دي الخيط طالع من الخرزية، اخر خرزية من الصف ده اللي هو ال8 دول، اخر خرزية منهم دي اللي بالاسود دي الخيط دوت هروح ممشياه جوه الخرزية، اول خرزية بالعرض اللي هي اول خرزية من عرض الشنطة عشان اعمل الجنب اهو. اصبح كده انا عندي خرزتين، ولازم يكون معاكي حاجة عشان تعرفي تشدي بيها الخيط، ايا كان ايه الحاجة دي تشدي بيها الخيط اهو. وهتروحي حاطة هنا اهو خرزتين، وانا هنا هعمل الجناب بالاسود، يعني انا عايزة الخرزتين اسود. عندي الخيط اللي من تحت دوت اطول من الخيط اللي انا بحط فيه الخرز، فانا زي ما علمتكم ان انا هروح جايه شايفه الخيط كده اهو اهو، لسه مش هعمل فيه عقده، انما هاخد طرف الخيط اللي طالع من الخرزايه التانية ده واروح عاملاه بطريقه كروس كده. ليه؟ عشان ابدل الخيط الطرف اللي من فوق اخليه طويل اهو، اخلي الطرف اللي من فوق طويل والطرف اللي من تحت قصير، اللي من تحت يبقى قصير واللي من فوق طويل. ده اللي بحط في الخرز، لازم يكون طويل ليه؟ عشان كل شويه بنتنيه ونعمل عقده خلاص. والخرزيه دي والخيط اللي بدخل بيه الخرز من تحت اهو القصير. فوريتكم ازاي تعملوا، ازاي لما يكون الخيط قصير تعملوا تبدلوا الخيط. هنا خرزتين سود، خرزة 2
وهعمل بقى العقدة خلاص لو انا عايزة اكمل بالعقدة. بس انصحك خلي المجسمات معاكي بالعقدة عشان تطلع مشدودة، وخاصة لو حضرتك لسه ما مارستيش الخرز بطريقة يعني ايه اللي هي اتقنتيه. خلاص اهو، وتروحي شادة الخيط جامد ومدخلة العقدة جوه الخرزاية، وتروحي مدخلة الخيط اللي من تحت القصير ده هتدخله جوه الخرزة اللي وراها على طول، اللي وراها على طول. اهي وهشد بالبرامة واروح مدخلة الخرزة. ادي اول خرزة، تاني خرزة، واعمل عقدة واروح جايبة طرف الخيط واروح شدة واروح مدخلة العقدة جوه الخرزاية. اعتقد ان الفيديو ده الفيديوهات اللي فاتت تعليمات للفيديوهات اللي فاتت اهو، ازاي تبدلي الخيط لما يبقى قصير، ازاي تطلعي دور تاني، ازاي تنهي دور. تمام. ده هنا بقى هروح مدخله الخرزتين السود اللي هم اخر خرزتين سود في الجنب. هنا بقى هوريكم على حاجة، ركزي معايا. مش انا هنا بدخل خرزة، هنا مش انا بدخل خرزة واروح من ومعايا خرزة اوريدي من الوحدة اللي قبلها، فبيبقى عندي خرزتين، المفروض احتاج خرزتين. بص انتي ركزي في الحتة دي، حتى انتي بديها حتى لو اول مرة تتعاملي انتي هتقولي طب ازاي. عفوا عشان اسفة يعني تحملوني. خلاص طب ازاي هقولك. فعلا انت وجهة نظرك صح، انت المفروض لو انا ركبت هنا خرزتين فالخرزة دي هتبقى ناطرة لبره كده، لما كده غلط. لا، انا هنا عشان اربط الزاوية دي بالزاوية دي هروح داخلة في الوحدة اللي قبلها وخرزة القاعدة والوحدة اللي بعدها اللي هي دي اهي. انا بقولك الفيديو ده اللي هيفوتوا، الفيديو ده هيفوتوا تعليمات كتير جدا جدا جدا، تكاد تكون كل الاساسيات بتاعه الخرز شبه موجوده في الفيديو ده اهو. واروح جايه انا كده عندي كام خرزايه، طرفين الخيط طالعين من كام خرزايه، من 3 خرزات. الخرزه اللي من الوحده دي والخرزه بتاعه القاعده والخرزه بتاعه الوحده بتاعه الجنب. اروح جايبه الخرزه السود عشان انا حاليا شغاله في الجنب بالاسود، هعمل العقده وابقى كده تمام، عملت اللي اهو. خلاص يبقى انا كده خلصت الجنب هنا والوش والجنب هنا والوش، وتحسيها كأنها بوكس، بس لسه الارتفاع بتاعها. انا الشنطة بتاعتي انه بدأت تبقى عبارة عن كده كأني بوكس. وعلى فكرة برضو ليها اكتر من فايدة، يعني بصي اعتبري دي بوكس ممكن تعمليها منظم ميك اب، ممكن تعمليها لحفظ الاكسسوارات، ممكن تعمليها انتيك على الانتريه او الصالون. هتلاقي لها استخدامات كتير بالشكل دوت. يعني انت لما تيجي تعملي مجسم تخيلي ان البيزك اللي انا عاملاه ده ينفع تعملي بيه ايه تاني، تطوريه لايه تاني. خلاص ممكن تعمليها بعد كده هو كم دور وايد صلبة طبعا وعلى حجم اكبر، تبقى للشوكليت كذا حاجة. تمام. يعني انا بقولك فيديو دسم تعالي بقى هنروح عايزين نطلع دور تاني. هعمل ايه لو انا طلعت من الجنب؟ لو انا طلعت من الجنب هبتدي اشتغل من الخرزاء من الطرف اللي من بره ده
بعتذر جدا لان في مقطع كنت بصوره والكاميرا قفلت عليه وما خدتش بالي، ولكن احنا مش هتفرق معانا كتير لاني نفس النمط اللي انا مشيت عليه باقي الفيديو، اللي هو اخدت ارتفاع الشنطة 6 وحدات رباعية من كل اتجاه، الجنبين والقاعدة 4، القاعدة 4 والارتفاع 6. وزي ما انتم شايفين كده الشنطة واسعة، وعملت لها ايد معدن، وده اختياري براحتك، لو عايزاها تعملي سلسلة اعمليها. وهنا قفلت بالايد المعدن بغرزتين رباعيتين، كل طرف غرزة رباعية مكونة من وحدتين، وقفلتهم على الشنطة. وبكده عملت لي شنطة شيك بسيطة، تاخد الموبايل، تاخد البوتس، تاخد المحفظة بتاعتك. يا رب لو عجبك الفيديو ما تبخليش عليا باللايك، وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناتي. واللي مش مشترك في القناة فضلا وليس أمر